الجهل واستعباد الحرية، عندي بي وأم وأهل ربوني ووثقوا فيي، بعرف دافع عن حالي ولو كانوا قبالي 100، هي مشكلتك إذا حبيت بنت ضعيفة وغبية. نحنا في عنا شباب بنعتز بثقافتها، تفهم شو يعني شهادات وبتعرف شو قيمتها. نحنا في عنا شباب بنعتز بثقافتها، تفهم شو يعني شهادات وبتعرف شو قيمتها، هن اللي بيحبوا البنات بذكاها وحنيتها، مثلك مش عايزين رجال هم حالها وشهوتها. نحنا ما بدنا ولا شب من عصر الجاهلية.